السلام عليكم ورحمة الله. محاضرة رقم 3 بالفارماكوغنوسي، المرحلة الثانية، الكورس الثاني، بعنوان Plant Nomenclature and Taxonomy. شلون نطلق التسمية العلمية على البلانت، كذلك التاكسونومي التصنيف مالتها. أخذنا شيء على التاكسونومي بالمحاضرة اللي فاتت، شوي وضحنا عنه. The present plants nomenclature depend on the bionamal systems that belong to the great Swedish biologist Carlos Linnaeus. عالم لينياس، كارلوس لينياس، اللي هو عاش من فترة 1707 إلى 778، ومؤسس التاكسونومي، in which the first name represents or denotes the genus that begin with the capital letter, while the second name يرمز لي للسبيشيز أو نسميه specific name، واللي يبدي بالسمول letter. راح ناخذ مثال الاسم مثل ما أخذتوها مثلا بالبكتيريا، جينس وسبيشيز، نفس الشيء بالبلانتس، نفس التاكسونومي. الاسم الأول يبدي بكابيتال لتر والاسم الثاني بالسمول لتر. عند الكتابة لازم يكون هذا الشيء مطبق ولازم يكون صحيح. أي غلط بالسبيل معناها خطأ بكل الاسم، لازم يكون السبيل صحيح للحروف، كذلك أول حرف من الاسم الأول الجينس كابيتال والسبيشيز يكون سمول. The specific name is usually chosen to indicate some striking character of the plant. A particular species can also exhibit a number of varieties. These are especially evident with cultivated plant, but are also found in the wild. احنا عندنا جينس وعندنا سبيشيز وعندنا فشي اسمه الفرايتيز. من نفس السبيشيز تطلع لي سب سبيشيز او نسميهن فرايتيز. مثل ما ناخذ مثال شوية، ناخذ مثال على الفرايتيز. The modern rule governing the terminology of the plant are laid down in the. طبعا هذا النيمينج التسمية والكلاسيفيكيشن مالتهن كله يتبع الانترناشونال كود اوف بوتانيكال نومنكلتشر. هذا اللي الدستور اللي يحدد التسمية، الانترناشونال كود اوف بوتانيكال نومنكلتشر. Subdivision of the phylum. The main hierarchical subdivision of a division arranged according to the Engler's scheme may be illustrated by the following example. السكيم اللي أخذناه الأوردر، الكلاس، الجينس، السبيشيز، الفاميلي وغيرها. يعني هذا التقسيم، تقسيم مملكة النباتات، يبدأ من الكينجدم وصولا لآخر شيء السبيشيز أو الفرايتيز. مثال عندنا المنثا بايبرتا، تشوف أول اسم إلها، أول حرف بالاسم الأول بالجينس كابيتال، سبيشيز سمول، منثا بايبرتا، ولازم يكون السبيل للحروف صحيح. هذا الاسم ينحفظ، المنثا بايبرتا. هذه الأمور ما أطلبها من عندكم، ما مطلوبة. الفاميلي، الأوردر، الكلاس، غيرها ما مطلوبات. هذا مثال على التسمية plant nomenclature، المنثا بايبرتا. نرجع نقول نشوف إنه جينس هي المنثى، السبيشيز البايبرتا. طبعا بالاسم التيبيكال يلحقوه باسم العالم اللي مسميها لينياس. شوف إنه منثى بايبرتا اللي مسميها لينياس، اللي هو البيبرمنت اللي عندنا. مثل ما قلنا اكو ورا السبيشيز، طبعا هذا مو كل البلانتس، فشي قليل اكو الفرايتيز. نفس السبيشيز بنفس النوع اكو يعني يختلف الى نوعين او اكثر من الفرايتيز. مثل ما قلنا المنثا بايبرتا تقسم ايضا الى منثا بايبرتا اوفيشناليس اللي يسموها الوايت، هي البيضاء البيبرمنت، والمنثا بايبرتا فالجارس اللي هي تكون بلاك. أنا كان عندي نفس النوع، نفس الجينس والسبيشيز بالمنثا بايبرتا، لكن انوجد بنوعين، واحد بلاك وواحد وايت، فصار عندي فرايتيز، فسميناهن منثا بايبرتا اوفيشناليس، منثا بايبرتا
vulgaris. It will be noted that in the pharmacopoeia and research and publication botanical name are followed by the name of the scientist. قلنا انه حسب العالم اللي يسميها بعض الاحيان هذا ما مطلوب انت، لكن التسميه من اطلب منك الجينس والسبيشيز نخليها، وكذلك الفرايتيز للمثال اللي ماخذين احفظه. العام جبته المنثى بايبريتا اوفيشناليس وجبت لهم مجموعه خيارات وايت بلاك او غيرها، فالمفروض نعرف الاوفيشناليس هي وايت، الفالجارس هي بلاك، وكذلك الحروف تكون صحيحه. يخلون بالنهاية في بعض الأحيان إنه اسم العالم اللي مسمي هاي البلانت، مثال هناك كارلس لينياس. Botanical system of classification. Botanical system of classification. During the last 100 years, a considerable number of phylogenetic system of classification has been propounded. These systems arrange a taxa to indicate a possible relationship of one taxon to another. Such system is clearly susceptible to change with increasing knowledge, and no final system is acceptable to all taxonomists as insight. Indeed, for some practical purposes, a stable workable phonetic system is often preferable. يعني احنا نعرف كل علم يتطور ويتحدث، فهذا النيمينج سيستم او التاكسونومي خلال 100 سنة اللي فاتت كثير من السيستم تطورت، تغيرت، تبدلت. هذا شرح عام، يعني هذا نفهمه، مو نجي ندرخه او نحفظه. وما عندي السيستم ثابت، ما عندي شيء ثابت، دائما عندي development، عندي يصير تطور. A close examination of phylogenetic system reveal that certain taxa from specific species group other have less well-defined boundaries, and other group are difficult to accommodate phylogenetically. بالنهاية taxonomist ممكن يعتمد على أكثر من classification system، أكثر من system واحد، ولكن بالنهاية كل السيستم هي تتطور وتتغير لحد الآن. Taxonomic characters. All plants possess hundreds of characters. احنا نعرف كل البلانت تختلف بالفيتشرز اللي بيها، بالمورفولوجي، بالهستولوجي، الامبريولوجي، chemical, whatever, and genetic nature, which are potentially available for building up a classification. قلنا احنا بنسوي classification ممكن نعتمد على المورفولوجي، ممكن نعتمد على الكيميكال كومباوندز اللي بيها. لذلك البلانت تحتوي على كثير من الكاركتر اللي تخليني أقدر أبني building up a classification system للplant kingdom. The artificial scheme the character employed were thus that experience had shown which could be used to produce a suitable group or taxa. أقدر أنا أسوي group أو classification أو taxonomy بالاعتماد على واحدة من هذه الفيتشر، وأسوي classification كامل للplants kingdom. أعيد هذه للفهم، احنا ما نقدر نعبرها لأن هي ضمن التكست بوك وضمن المنهاج، لكن نفهمها. يمكن أهم شيء مر علينا حفظ بالمحاضرة هذه هو النيم، شلون أنا أسمي الجينس والسبيشيز، وبعض الأحيان عندي varieties مثل ما أخذناها بالمنثى بايبريتا. Phylogenetic classification, which endeavor to indicate the relationship of one taxon to another, imply the use of characters that are capable of showing such relationship. The taxonomist then has to be considering whether each character should be given equal value or whether a weighting system should be employed. بالنهاية احنا قلنا البلانت بها difficult character أقدر أقسم على ضوءها، لكن احنا يعني مثلا البوتاني علم النباتات اللي يهتمون به الزراعيين من يقسمون البلانت يقسموها على الأغلب مثلا على المورفولوجي، على الشكل مالتها،
زين. من نجي احنا الفارماسيست شنو اللي يهمنا بالبلانتس بالميديكال بلانت؟ احنا اكثر شيء راح يهمنا نشوفه هو الكيموتاكسونومي. الكيموتاكسونومي ليش؟ لان انا بالنهايه اريد الكيميكال كومباوند، المركبات الكيميائيه اللي موجوده بالبلانت، اخذ من عندها فلافونويد، اخذ من عندها الكالويد، اخذ من عندها بروتين، امينو اسيد، استخلص من عندها واستغلها واستخدمها كدراجز، كميديسنز، كادويه. لذلك التاكسونومست العالم اللي يقسم او يصنف البلانت لازم ياخذ بالاعتبار each character should be، يعني انت ما تقدر بالنهايه تنطيهن equal value لكل وحده. يعني ما اقدر انا بالنسبه كفارماسيست اقدر اعتمد على المورفولوجي مثل ما اعتمد على الكيمستري. Computers have an obvious rule in dealing with large number of characters applied to thousands of plants, not only from aspect of storage and retrieval of information, but also include the science of numerical taxonomy, which will probably play an increasing role in the development of systematics. يعني احنا قبل بالتاكسونومي من نريد ناخذ بلانت نسوي له ايدنتيفيكيشن، نروح للبوتانست، البوتانست عالم النباتات اللي يكون هذا يطلع التكست بوك الكتب مالته يبحث عن البلانت، عن الليف مالته، عن الستيم، يقارن بيناتهم الى ان يوصل للبلانت وياخذ فترة ايام وممكن اسابيع حتى يسوي لها تشخيص للبلانت ويعرفها ويسميها. حاليا يذكر انه اكيد صار عندنا ديفلوبمنت، تطور، صار عندنا بروجرامز، مثل ما جاي يذكر انه الكمبيوتر عنده very important role. كثير من الابلكيشنز من البروجرام موجودة بالجامعات العالمية واللي من خلالها نقدر نستفاد بصورة أسرع وسهلة للتاكسونومي، للتصنيف مال بلانت مختلف أنواعها. أكرر هذه للفهم الأمور وليست للدرخ أو الحفظ. Chemical Plant Taxonomy أكثر شيء يهمنا بالتاكسونومي as a pharmacist هو الكيموتاكسونومي اللي هو التقسيم الكيميائي، الكيميكال بلانت تاكسونومي. ليش؟ لأن بالنهاية أنا أبحث عن موليكيول، عن جزيئة، مثل ما شفنا مثلا بالدراج اللي صارت عليه ضجة الهيدروكسي كلوروكوين أو الكلوروكوين اللي قالوا إنه يستخدم، هو سابقا يستخدم للملاريا، زين، وإنه شافوا بإفكت الكورونا فيروس كوفيد 19. أنا أبحث عن هذه الموليكيول، عن هيدروكسي كلوروكوين وعن موليكيولات مشابهة لها. فبالتالي أكثر شيء يعنيني هو الكيميكال أو كيموتاكسونومي، الكيميكال plant taxonomy as a pharmacist. The concept that plants can be classified on the basis of their chemical constituents is not new. For example, early worker classified the algae into green, brown, and red. But it's only during the last 40 years that included modern technique of isolation and samples. Compared with morphological character, chemical constituents are often more precisely definable and can be of more fundamental significance for classification purposes. Plant taxonomists in general hold the view that chemical character are yet another type of a character to be considered alongside those used traditionally. But it does not necessarily follow the taxa constructed on a purely chemical basis. If such were possible, and the present available data would necessarily coincide with those arrived by classical methods. يعني نشوف انه الكيموتاكسونومي او الكيميكال تاكسونومي كان اصلا موجود بالسابق، وكانوا يقسمون البلانت نفس البلانت، نقول منه ريد ونقول منه براون، يختلف بالكلر. ليش؟ لان الكيميكالز اللي بيه مختلفة، لكن ما كان بصورة واضحة اكثر. بالفترة اللي فاتت بال40 years صار اكو isolation، عزل مواد كيميائية، sampling للبلانت، وصار بيه development، تطور هذا البرانش او التاكسة، هذا النوع من التقسيم.
من نقارنه بالمورفولوجيكال الكيميكال significant هي تعطيني precise taxonomy أو precise definition للplants للتاكسونومي اللي بيها، يعني يكون أكثر دقة بالنسبة لي. The characters employed in chemical taxonomy need to be thus of intermediate distribution in the plant kingdom. The presence of such ubiquitous compound as the essential amino acid, common sugar, is of little diagnostic value, and at other extreme, the occurrence of quinine in the single species of Quinum maculatum of the large family Umbelliferia is also of the little taxonomic significance. Most studies in this connection are therefore secondary metabolite. طبعا بالبلانت راح ناخذها بالمحاضرات القادمة. عندي primary metabolite و secondary metabolite وراح نعرف بها الفروق. يقول لي هنا أنا مثلا أنا من أقسم البلانت من الناحية الكيميائية، يعني ما أقدر أصنفها مثلا بالاعتماد essential amino acid. أكثر البلانتس بها amino acid، أنا ما سويت شيء. لكن أنا مثال أخذنا الكوينين اللي هي موجود بالكوينم مايكيولاتم، هذا ما ينطيني انديكيشن واضح مقارنة بالسكندري ميتابولايت اللي هن الالكالويد، الايزوبرينويد، الفلافونويد، جلايكوسايد وغيرها من الكومباوند. هذه اللي هي سكندري ميتابولايت تعطيني كلير كيمو تاكسونومي او كلير ايدنتيفيكيشن للبلانت. هذا بناخذ البرايمري والسكندري ميتابولايت راح تكون شويه اوضح لكم. Recent examples of the corresponding of genetic profile and chemical constituent for the delineation of closely related plant species and chemotype is illustrated by research of Bithynia somnifera, Zingiber officinalis and related species. هذا للفهم، كذلك للفهم هذه الأمور ما تحفظن هذولي. Recent example of corresponding يعني مثال على التاكسونومي اللي يعتمد على الكيموتايب يعني الكيميكال كومباوند اللي موجودة بنفس البلانت واللي راح تفهموها أكثر من ناخذ السكندري ميتابولايت. هذول متقاربات لأنه يحتوون على نفس الكيميكال كومباوند، فلذلك صنفناها نقول فلافونويد جروب. Serotaxonomist study of acacia gum exudate have demonstrated the value of immunological test in the taxonomical analysis of this economically important product. كذلك عندي بعض السيرو ستديز على acacia gum خصوصا بالاميونولوجي تيست. كذلك هاي فادتني بالكيمو تاكسونومي انطتني اكثر كلير ايدنتيفيكيشن. هذا كل اللي يعنينا بمحاضرة اليوم. المحاضرة صراحة هي أطول وأكبر من هذا الشيء، وأغلبها هي مادة يعني مو حفظية، خلينا نقول مادة جافة. راح أخذ عليها ريفيو سريع حتى تعرفون شنو المطلوب بيها. يعني البلانت نيم، اسماء النباتات راح تاخذوها بالعملي لازم يكون صحيح. جيناس، سبيشيز، أول حرف كابيتال، ثاني حرف يكون سمول، مثل ما راح ناخذ مثال بالمنثى بايبريتا. هذه فقط أعرف هذا الشيء أفهمه، هذه ما مطلوب. التاكسة هذا اللي أخذه من المحاضرة السابقة ما مطلوب. عندي بعض البلانت بها فرايتيز من أطلب منك مثال على الفرايتيز لازم تعرف لي إنه المنثى بايبريتا بها تو فرايتيز، الأوفيشناليس والفالغاريس. وتعرف إنه الأوفيشناليس وايت، الفالغاريس بلاك. تمام؟ يجينا فراغ، يجينا MCQ صح وغلط لازم تعرفها. هذه تنحفظ الاسم والسبيل والكابيتال والسمول لازم أكون على دقة بكتابتها. باقي الكلام صراحة فهمي botanical system classification، أنا لازم أعرف شلون بدأوا يسمون البلانتس بالاعتماد على الفيتشرز، على الفيتشرز اللي بيها الصفات كيميائية شكلية حسب وشنو أكثر شيء يعنيني، شنو أكثر شيء ينطيني. نعم نشوف التاكسونوميك كاركتر اللي مورفولوجي، هيستولوجي، سيرولوجي، الكيميكال، وشنو أكثر شيء ممكن يخدمني أني as a pharmacist. أكثر الحكي
فهمي، أقرأ قراءة بسيطة وأفهمها، ما أدرخها ما أحفظها. chemical plant taxonomy اللي هو هذا أكثر شيء يعنيني as a pharmacist. الكيمو taxonomy، الكيميكال بلانت taxonomy، الاعتماد على الكيميكال products اللي بيهن سوينا لهن classification. هذا أصلا أيضا عفوا للفهم، أقرأ قراءة فهمية. منطيني بعض الأمثلة هذه هم للاطلاع وليست للحفظ. هذا كل المحاضرة اللي تعني للبلانت nomenclature taxonomy اللي هي lecture 3. إن شاء الله كل التوفيق. شكرا جزيلا.